بتمثل بالنسبه لي اي حاجه، بتمثل تيار، بتمثل جول، بتمثل سيجنال بالنسبه لي عايز ابعتها، انا مش عارف اتعامل معاها في التايم دومين، فببدا احولها وببدا اشتغل السيجنال بتاعتي واحولها الى دومين تاني بسميها اف كابيتال اوف اوميجا، بحولها من التايم دومين بحولها الى الفريكوانسي دومين، بحولها الى المجال بتاع التايم. بينما احنا لما كنا شغالين في لابلاس السنه اللي فاتت كان بيبقى عندي داله في التايم دومين بحولها الى الاس دومين. خلاص؟ يبقى انا الفكره ان الفورير ترانسفورم ده هي عمليه ترانسفورميشن، عمليه تحويل لتسهيل التعامل مع الداله بتاعتي، بدل ما كنت شغال بيها في التايم دومين، لا والله هو انا بحولها للفريكوانسي دومين، اعمل بيها اللي انا عايزه وبعدين اقوم ارجعها مره ثانيه للتايم دومين وارجع النتيجه بتاعتي. ايه الفرق وايه الحاجات المشتركه اللي بتربط ما بين اللابلاس ترانسفورم والفورير ترانسفورم؟ الفكره ان هما الاثنين بيحولوا التايم الفريكوانسي بتاعك او الفانكشن بتاعك من التايم دومين الى دومين تاني. هنا كنا شغالين مع الاس دومين، بينما مع الفورير شغالين مع الاوميجا دومين او الفريكوانسي دومين. الاوميجا دي اللي هي الانجولار فريكوانسي اللي هي بتساوي 2 باي، فاحنا هناخد كل ده على بعض ونسميها الاوميجا اللي هي الانجولار فريكوانسي. الفكره ايه؟ لما كنا شغالين في لابلاس ده كان بيشتغل لما التي بتاعتنا بتنتمي للفتره من اول الصفر لغايه ما النهايه. بينما الفورير ترانسفورم عنده القدره انه يشتغل من السالب ما لا نهايه الى موجب ما لا نهايه. بحيث ان انت لو عندك السيجنال دي معمول لها اللي هي يعني جايه متاخره شويه، ممكن اتعامل معاها باستخدام الفريكوانسي دومين عن طريق الفورير ترانسفورم. بالمناسبه ان الفورير ترانسفورم يعتبر اعم من اللابلاس ترانسفورم، لده يعتبر شغال على نص المجال بس، من صفر الى ما لا نهايه، بينما ده شغال من سالب ما لا نهايه الى ما لا نهايه. ولذلك هتلاقوا لابلاس معظم التشغيل بتاعه معظم الشغل بتاعه شغال على السنتريك بس، بينما بالنسبه للفورير ممكن يشتغل على ابلكيشن في كهرباء وممكن كمان يشتغل على ابلكيشن في ميكانيكا. بالمناسبه الناس ان شاء الله كلها هتكمل بعد كده تخش كوميونيكيشن مش اتصالات، الفورير ترانسفورم ده يعتبر الاب الروحي بتاعه. ده الف ب. هتخش بعد كده في الديجيتال سيجنال بروسيسنج، اول حاجه هتاخدوها اول شابتر هو الفورير ترانسفورم دي. فبالتالي الجزء ده مهم جدا بالنسبه لنا، ازاي نحول من التايم دومين الى الفريكوانسي دومين. عندنا بقى مشكله اثناء التعامل مع الفورير ترانسفورم. ايه هي المشكله؟ ان كل ما السيجنال بتاعتك او كل ما الداله بتاعتك اللي انت شغال عليها يتغير المجال بتاعها، كل ما التحويله بتختلف. يعني ايه؟ يعني مثلا احنا لما كنا شغالين مع اللابلاس ترانسفورم، لما كان عندي اف تي تساوي 1، فاكرين كانت الاف اس بتساوي ايه؟ الله ينور عليك، العكس. بينما لو انت شغال مع الاوميجا او شغال مع الفورير ترانسفورم وقلت لي اف اوف تي بتساوي 1، هو الفورير بتاعها بيساوي ايه؟ اول انا لازم اسالك سؤال، هو انت عايز الاف اوف تي بتساوي 1 المجال بتاعها كام؟ اذا كنت عايز المجال بتاعها يعني الواحد ده موجود من صفر الى ما لا نهايه، ولا عايز الواحد ده موجود من سالب ما لا نهايه الى ما لا نهايه؟ إذا كنت عايز الدالة دي موجودة بس من صفر لما لا نهاية، الفورير بتاعها 1 على أرقام. بينما لو أنت عايزها من سالب ما لا نهاية إلى ما لا نهاية، هيطلع لك حاجة ثانية اسمها دلتا فورم. الخلاصة من النقطة دي إن المجال تغيير المجال بتاع الدالة بتاعتك من صفر إلى ما لا نهاية أو سالب ما لا نهاية بيغير صيغة التحويل، فلازم وأنت بتشتغل تبقى عارف كويس الدالة اللي انت عايزها المجال بتاعها اللي هو مديهولك التحويله هتبقى عامله ازاي، وهنعرف مع بعض خلال الفرق. ملحوظه بس صغيره كده، الحاجه المشتركه ما بين الفورير ترانسفورم واللابلاس ترانسفورم ان انت لو مسكت الداله وخليت مجالها من صفر الى ما لا نهايه، هيبقى التحويله بتاعتها في الاوميجا دومين هي نفس اللابلاس اللي سيادتك
كانت الغلاظ بتاعها كام؟ تمام؟ كان 1 على اس زائد ايه؟ لو انت عندك هنا برضه داله اسمها اي نص ناقص اي تي بنفس المجال تي اكبر من او يساوي صفر بدل من صفر الى ما لا نهايه هتلاقي التوليد بتاعها كده اوميجا زائد ايه. بدل الاس اللي كانت هنا حطيت مكانها مين؟ ايضا هي دي الحاجه المشتركه اللي ما بين الاغلاس والفول. مش هدخل اول اثنين مع بعض اكتر من كده علشان ما نتلخبطش. تعالوا نشوف مع بعض احنا محتاجين ايه في الفول ترانسفورم. نبدا نقول الفول ترانسفورم ببساطه هو تحويل للداله وليكن اسمها اف تي من التايم دومين الى اف اوميجا في الفريكونسي. عايز احولها للتايم دومين ده الفريكونسي. عمليه التحويل اللي احنا هنعملها دي او القانون اللي بيربط عشان تقدر تحول الفانكشن بتاعتك للتايم فريكونسي كالاتي. في عندنا 3 قوانين. قوانين التحويل بتاعتنا بتعتمد على نوع الداله اف تي. هي الداله اللي حضرتك عايز تحولها نوعها ايه؟ عندنا 3 احتمالات. الاحتمال الاول ان الاف اوف تي اللي انت عايز تشتغل عليها لا زوجيه ولا فرديه، ايضا ايفن نور. ده الاحتمال الاولاني. الاحتمال الثاني ان الاف اوف تي اللي انت هتشتغل عليها تعتبر داله زوجيه ايفن فانكشن ليها تحويله ثانيه. الاحتمال الثالث ان الاف اوف تي اللي انت عايز تحولها تعتبر نوت فانكشن داله فرديه. دول الثلاث احتمالات. في احتمال تاني؟ مفيش. يا اما الداله اللي عايز تحولها لا زوجيه ولا فرديه، يا اما الداله اللي عايز تحولها زوجيه، يا اما الداله فرديه. وكل واحده من دول القانون عباره عن ايه؟ ببساطه اقول كده اف اوف اوميجا يساوي اف اوف اوميجا تساوي اف اوف اوميجا اللي انت عايز تحسبها تساوي. لو احنا شغالين مع الداله لا زوجيه ولا فرديه القانون هيبقى كده 1 على جذر 2 باي عباره عن ثابت التكامل من سالب ما لا نهايه الى ما لا نهايه اف اوف تي اي اس ناقص اي اوميجا تي دي تي. التكامل بتاعنا اللي بنحاول بيه 1 على جذر 2 باي ده عباره عن ثابت ملوش دعوه بحاجه خالص. تكامل من سالب ما لا نهايه الى ما لا نهايه اف اوف تي الداله اللي انت عايز تحولها وهتضرب من عندك في اي اس ناقص اي اوميجا تي وهنكمل بالنسبه للتي. طلع التكامل عوض الحدود اللي موجوده معاك وطلع القيمه النهائيه بتاعت المساله. اذا كنت شغال مع داله زوجيه او مع داله فرديه في تغييرين. التغيير الاولاني في قيمه الثابت ده بدل ما كان الثابت اسمه 1 على جذر 2 باي هيبقى اسمه جذر 2 على باي. جذر 2 على باي. بقول لك حاجه جايه التكامل بدل ما كان جاي من سالب ما لا نهايه الى ما لا نهايه هيبقى التكامل من صفر الى ما لا نهايه بس. طب انت هتكمل مين؟ هكمل برضه هنا اف اوف تي. اف اوف تي مع تعديل صغير بدل ما كنت بضرب في الاي لا اذا كنت بشتغل مع داله زوجيه بقوم ضارب الداله تزايد لان الداله زوجيه. بينما لو انا شغال مع داله فرديه بقوم ضارب الداله بتاعتي في ساين اوميجا تي. ونبدا نعمل انتجريشن باي بارتس تكامل بالتجزيء ونعوض الحدود بتاعتنا مره بما لا نهايه ومره بالصفر ونطلع النتيجه النهائيه بتاعت المساله. الثابت اللي قدامك ده جذر 2 على باي ده جاي منين؟ علشان ما تنساهاش. تخيل كده كأن التكامل اللي كان من سالب ما لا نهايه الى ما لا نهايه والداله بتاعتك اصبحت زوجيه يبقى معنى كده التكامل بنحوله لايه؟ 2 التكامل من صفر الى ما لا نهايه. فلما اضرب 2 في الثابت اللي انت كنت حافظه 1 على جذر 2 باي فنقدر نقول ان احنا معانا جذر ادخل 2 جوه 4 على 2 باي اللي هو في الاخر يعتبر جذر كام؟ 2 على باي. فالثابت اللي هنا ممكن اكتبه 2 على جذر 2 باي 2 على جذر 2 باي او نبسطه جذر
إيجاد الفورير ترانسفورم باستخدام القوانين الأساسية اللي احنا بنسميها الفيرست برنسبل، اللي هو الفكرة الثانية إيجاد التحويل بالخواص والقوانين، بنسميها فورير لوز، قوانين فورير، زي الفيرست شيفت والسكند شيفت والضرب في تي والاسم على تي اللي كنا واخدينها في الكلاس هنتعامل برضه معاها. الفكرة الثالثة إيجاد المعكوس، إزاي نجيب الانفرس فورير ترانسفورم. الفكرة الرابعة نظرية الكونفوليوشن اللي كنا أخدناها في الكلاس هنشتغل برضه معاها هنا في الفورير. الفكرة الخامسة حل المعادلات الاوردينال ديفرنشال ايكويشن باستخدام الفورير ترانسفورم. واخيرا نظريه مهمه قوي اسمها نظريه بارسل. دول الست افكار اللي احنا هنناقشهم مع بعض خلال الشابتر. احنا النهارده هنبدا بالفكره البسيطه خالص اللي هي دي، اللي هي ازاي نقدر تجيب الاف اوميجا باستخدام القوانين الرئيسيه الفيرست برنسبل اللي هي قدامنا. الفكره عباره عن ايه؟ ببساطه هذا الراجل قدامنا كده فاين فورير ترانسفورم فور اف اوف تي يساوي تي ناقص تي حيث تي بتاعتنا اكبر من او يساوي صفر using الفيرست برنسبل. باستخدام القوانين الاساسيه انا عايز اجيب الفورير ترانسفورم اللي انا اسمها اي ناقص تي حيث تي بتاعتنا اكبر من او يساوي صفر، يعني المجال اللي انت هتشتغل عليه من صفر لغايه ما طالما انا طلبت منك فروم فيرست برنسبل، كل اللي عليك دلوقتي انك تختار قانون من الثلاثه وتطبقه وتشتغل عليه. ازاي؟ طب ما اذا كانت الثلاث قوانين اللي قدامنا بتعتمد اعتماد اساسي على نوع الداله اف تي، هل هي زوجيه ولا فرديه ولا لا زوجيه ولا فرديه؟ او بعمل ايه؟ نبدا نرسم الداله اللي احنا شغالين عليها، ومن الرسمه اذا كانت متماثله حول محور الواي يبقى الفانكشن دي تعتبر زوجيه، اذا كانت متماثله حول نقطه اصلا تعتبر فرديه، اذا كانت لا كده ولا كده تعتبر لا زوجيه ولا فرديه. تعالوا نطبق الكلام. انا عايز ارسم الداله اي اس ناقص اي تي حيث تي بتاعتنا اكبر من او يساوي صفر. المفروض من اعدادي لما كنا شغالين مع رسم الدوال احنا عارفين ان رسم الاي اللي القص بتاعها بالسالب كانت رسمته حد فاكر؟ دي كانت رسمه اي اس ناقص اي تي اذا كانت القص معايا بالسالب اللي باجي من الشمال لليمين وبقطع محور الواي عند الواحد. بس هو هنا قايل لك انا عايز المجال بتاعي بس اكبر من الصفر، يعني عايزه من صفر وينتهي عن المدى النهائي. اذا كل الجزء الشمال ده اهو انا مش عايزه، انا عايز الرسمه بس جايه من عند الواحد وواصله عند المدى النهائي. دي رسمه الاي بس قطعت المجال بتاعه وخليته من صفر للمجال النهائي. من الرسمه تفتكروا الداله اللي قدامنا دي تعتبر زوجيه ولا تعتبر فرديه ولا لا زوجيه ولا فرديه؟ تمام، يبقى الداله دي لا زوجيه ولا فرديه. وبناء عليه لما نحب نجيب الفورير ترانسفورم بتاعها هنختار انهي قانون من الثلاثه؟ تمام، هو القانون الاولاني. يلا مع بعض هقول عيني كده ان اف اوميجا اللي انا بدور عليه الثابت المناسب معايا هو 1 على جذر 2 بار التكامل. استنى شويه على الحل. انت هتكامل مين؟ حاصل ضرب حاجتين اتنين، واحده
سالب ما لا نهايه الى ما لا نهايه، لكن دي مش سالب. هي الفكره ان القانون اللي قدامك ده سالب ما لا نهايه دي المقصود بيها بدايه الداله بتاعتك، والما لا نهايه دي هي نهايه الداله بتاعتك. شوف الداله بتاعتك بادئه من كام، شوف الداله بتاعتك منتهيه عند كام، وتبقى هي دي الحدود بتاعت التكامل. خلاص؟ يبقى ده يسمى العادة، لكن المقصود بيها بادئه من كام ومنتهيه عند كام. او بطريقه ثانيه، هو مش انت عايز تكامل من سالب ما لا نهايه الى ما لا نهايه؟ طب انا ممكن اقسم اللي هو من سالب ما لا نهايه الى ما لا نهايه الى مجموع تكاملين، من سالب ما لا نهايه الى صفر زائد من صفر الى ما لا نهايه. هي الداله من سالب ما لا نهايه لغايه الصفر بكام؟ يبقى التكامل ده ملوش لازمه. بينما الداله من صفر الى ما لا نهايه موجوده واسمها اي اس ناقص اي. فبدل ما احنا نقسمها لتكاملين ويطلع واحد منهم صفر، لا احنا نعرفها ببساطه. الحدود دي ما هياش حفظ، الحدود دي هي مجرد الداله باديه من كام وانتهي عند كام احنا بنشتغل عليها. بص للداله، الداله باديه عند كام؟ من الصفر ومنتهي عند بس. طب افرض انا مديلك الداله دي ورحت قايل لك المجال بتاعها من صفر لغايه 4، يبقى اذا من صفر لغايه 4. لو انا قلت ان الداله دي باديه من 2 لغايه 8 يبقى الحدود من 2 ل 8. ماشي؟ نرجع للسؤال. عايزين بقى نتكلم دي. اتفضل. قلنا ايه؟ بنكرر؟ لا هي الداله دي مش بريود، الكلام ده لو كنا شغالين فورير ساين فورير سيريز، هنا ما عنديش فورير سيريز، ده تحويله زي اللابلاس. الفرق ان اللابلاس كان عندي قانون واحد، كان عندي الداله في اي اس ناقص اس تي، ولا كان بيفرق معايا زاويه ولا بيفرق معايا فرق. لما نحب نكمل دي سهله قوي، بما ان الحدود اللي عندنا هنا متشابهه متشابهه اذا نقدر نجمع الحدود بتاعتنا، فنقدر نقول دي انها واحد على جذر 2 باي تكامل من صفر الى ما لا نهايه. اي بنخلي الاساس كل واحد. عندي هنا تي بالسالب تي بالسالب، اذا ممكن ناخد السالب بره وناخد التي بره كمان مشترك. ويتبقى لنا كام؟ ايه زائد اي اوميجا تي تي. عايز اكمل داله الاي، طبعا كل دول دلوقتي يعتبروا ايه؟ ثابت. اذا لما نحب نكمل هو النتيجه كده، واحد على جذر 2 باي تكامل الاي نفسها اي اس ناقص اي زائد ار اوميجا تي على المعامل بتاع التي اللي هو كام؟ سالب اي زائد اي اوميجا. ونعوض بالحدود مره بالصفر ومره بما شيل مره التي اللي معاك هنا وحط مكانها ما لا نهايه، ومره اشيل التي واحط مكانها صفر واطلع النتيجه. طبعا لو انا حطيت التي ما لا نهايه بقت اي اس ناقص ما لا نهايه بكام؟ بصفر. ولما اشيل التي واحط مكانها صفر اي اس صفر بواحد، يبقى النتيجه في الاخر كده واحد على جذر 2 باي بره في اعوض الما لا نهايه من صفر ناقص اعوض الصفر هيديني واحد على سالب اي زائد اي اوميجا. بنجيب الصفر بواحد. طبعا السالب اللي هنا مع السالب اللي هنا بقت في الاخر موجب، نشيل الصفر اللي هنا يبقى اصبح التحويله بتاعتي في الاخر واحد على جذر 2 باي في واحد على اي زائد اي. ادي الفورير ترانسفورم للداله بتاعتي. نقدر بقى نعممها. هو انا دلوقتي لو معايا اي اس ناقص 3 تي يبقى الفورير ترانسفورم بتاعها عباره عن ايه؟ السالب طبعا معايا واحد على جذر 2 باي واحد على اي اوميجا زائد 3. لو معايا اي اس ناقص بي تي يبقى اللابلاس ترانسفورم الفورير ترانسفورم بتاعها واحد على اي اوميجا زائد بي، وهنا الثابت بره واحد على جذر 2 باي. بالنسبه للثابت علشان ما نلخبطكش، لو احنا هنطلع النتيجه بتاعتنا على طول من غير ما نعمل اثبات قوانين ممكن نحط النتيجه من غير ثابت، مفيش مشكله خالص، ما تفرقش معايا حاجه. لكن لو احنا هنشتغل باستخدام التكامل حط الثابت زي ما احنا حافظه من خلال القوانين. يعني ايه؟ يعني لو انا قلت لك احنا عندنا جدول تحويلات من الجدول اي اس ناقص بي يطلع بكام؟ كتبته بالثابت، كتبته من غير ثابت مفيش مشكله. لكن لما انا اقول لك فروم فيرست برنسبل يعني هكتب قوانين التكامل حط الثابت المناسب، واحد على جذر 2 باي اذا كانت لا زوجيه ولا فرديه، جذر 2 على باي اذا كانت زوجيه او كانت
ده مجرد بس التسهيل علشان ما تغلطش نفسك. يقول لك ايه؟ برضه نفس الفكره مش والله حاجه غلط، هو نفس الثلاث فوائد اول كده فايند فورير ترانسفورم. عايز اجيب الفورير ترانسفورم فروم فيرست برنسبل، يعني باستخدام القوانين الرئيسيه اللي موجوده عندنا. فور يونت بالز، الداله اللي موجوده معاك المره دي اسمها يونت بالز. التعريف بتاعها اسمه يو كابيتال اوف تي يساوي 1. حيث دي بتاعتنا اكبر من ناقص تي، يعني مثلا اكبر من سالب 3 او اقل من 3، او اكبر من سالب 1 واقل من 1، او اكبر من ناقص 4 واقل من 4. خلاص؟ ده التعريف بتاعنا. ملحوظه بس قبل ما ابدا في الحل، في فرق ما بين يو سمول تي ويو كابيتال اوف تي. اليو سمول دي اللي اخدناها السنه اللي فاتت مع بعض، اللي كان اسمها يونت ستيب فانكشن، بينما دي اسمها يونت بالز. تفرق ايه؟ بص معايا. الداله دي او الداله دي سواء اليونت ستيب او اليونت بالز هما الاثنين كقيمه عدديه هما الاثنين بيساوي 1. يعني يونت دي واليونت دي في الاخر بتساوي 1، ده لما احط التعريف بتاعها، بس الفرق في المجال بتاعها. ازاي؟ لو حضرتك عايز ترسم اليونت ستيب اللي هي اليو سمول دي بتساوي 1 من صفر لغايه ما لا نهايه، بينما اليونت بالز اللي هي اليو كابيتال رسمتها عامله ازاي؟ برضه بتساوي 1 لكنها من ناقص تي على الشمال، من ناقص تي لغايه تي. يعني من ناقص 3 ل 3، من ناقص 1 ل 1، من ناقص 10 ل 10 بتساوي قيمتها 1. هو ده الفرق. يبقى هما الاثنين بيساوي 1، لكن الفرق المجال. دي مجالها من صفر الى ما لا نهايه، بينما دي مجالها من ناقص تي لتي، حيث البدايه والنهايه الاثنين دول زي بعض بس الفرق اشاره. اذا كانت البدايه هنا من سالب 1 لغايه 1 بنسميها يونت بالز. لو دي باي رقم تاني بخلاف الداله اللي قدامنا انا بسميها بالز فانكشن وبالز. دي عباره عن ايه؟ دي الاساسيات اللي شغالين عليه اصلا في اللوجيك، اللي هو باعتبار ان اللي قدامك دي سيجنال 0 1 0 اوف وبعدين اون وبعد كده باقي اوف. خلاص؟ عايز اعرف بقى الفريق ترانسفورم بتاعها هيبقى عامل ازاي؟ بسيط. اول حاجه عملناها ان احنا كنا راسمين الداله اللي هي اسمها البالز. اليونت بالز رسمتها عامله ازاي؟ اهي. الداله اللي قدامنا لما احنا رسمناها طلعت لا زوجيه ولا فرديه، ولا زوجيه ولا فرديه؟ طلعت ايه؟ تمام. يبقى الداله اللي قدامنا، يبقى الداله من الرسمه بتاعتها طلعت داله ايفن، داله زوجيه، وبناء عليها هنشتغل عليها بأي قانون؟ القانون اللي فيه ايه؟ خسارة. في بعض الأحيان بيسموا القانون بتاع التحليل اللي فيه دالة كوزاين أحيانا بيسموه فورير كوزاين ترانسفورم. والقانون اللي بنشتغل عليه اللي فيه الساين أحيانا بيسموه فورير ساين ترانسفورم. بينما القانون اللي غير الساين والكوزاين ده بيسموه جنرال. بحيث ايه؟ لو انا سبت لك الداله على طبيعتها انت هترسم الداله من الرسمه تعرف النوع زوجيه فرديه لا زوجيه ولا فرديه وتختار القانون المناسب. وممكن انا اجبرك على الشغل على نوع معين، يعني اقول لك الداله اللي قدامي دي والله بغض النظر عن نوعها هات لي الفول الكوزاين بتاعها او هات لي الفول الساين بتاعها. يبقى انت ساعتها
تاني. لو انا مدي لك الداله وسايبك قلت لك انا عايز اجيب الفورين وخلاص، يبقى انت بترسم الداله تعرف النوع بتاعك عامل ازاي ومين النوع تختار القانون. لكن لو انا من البدايه قلت لك انا عايز اجيب الفورين كذا، عايز اجيب الفورين كوزاين او عايز اجيب فورين ساين زي ما قلنا في السيريز السنه اللي فاتت، يبقى انت عايز تعبر عن الداله مع الكوزاين او الداله مع الساين، يبقى بغض النظر عن النوع بدون رسومات خد الكوزاين لو انت عايز فورين كوزاين، خد الساين لو انت عايز فورين ايه؟ ساين. طب تعالى نطبق الكلام ده. انا هنا بقول لك انا عايز اجيب فورين ترانسفورم وانا حددت لك النوع؟ لا، يبقى انت بترسم تعرف النوع تختار القانون. اخترت القانون بين الداله زوجيه اصبح القانون مناسب ايه؟ ان اف اوف اوميجا اللي انا عايز اجيبها مثال الثابت هو جذر الاثنين على بعض. ده كام؟ حاصل ضرب حاجتين اثنين، ده اللي من عندي وده اللي انا حافظها. اللي موجوده في القانون كوزاين. طب والداله اللي جنبها اللي انا مديها لك في المساله، هو انا مدي لك مين في المساله عايز احولها؟ طب اليونت بارز كتعريف هي في الاخر بكام؟ بتساوي 1. اليونت بارز هي في الاخر القيمه بتاعتها بتساوي 1. وهنتكلم بالنسبه لايه؟ بالنسبه لدي. تلاقي حاجه صغيره هي حدود التكامل من كام لكام؟ خد بالك بقى الحدود بتاعت التكامل برضه ما نحفظهاش انها من صفر الى لا نهايه. هي الفكره بدايه ونهايه الداله بس في النص اليمين. هي الداله بتاعتك في النص اليمين من كام لكام؟ بس اللي هي بطريقه ثانيه ممكن اقسم مكاني من صفر الى ما لا نهايه حتتين، من صفر لتي ومن تي الى ما لا نهايه. طب الداله من تي الى ما لا نهايه كام؟ يبقى التكامل مش موجود. خلاص؟ يبقى الخلاصه لو انت شغال مع داله جنرال الحدود بدايه ونهايه الداله اي كان بقى اتجاهها جايه من الشمال جايه من اليمين ايا كانت. لكن لو انت شغال مع الزاويه وكذلك لو شغالين مع الفرديه يبقى انا هعمل التكامل بتاعي بدايه ونهايه الداله نايم في النص الموجب. شوف النص الموجب بتاعك موجود في كام؟ اهو النص الموجب بادئ من صفر لغايه ايه؟ ماشي؟ اصبح التكامل اللي معانا تكامل عادي جدا. يلا يبقى النتيجه بتاعتنا جذر 2 على باي. كده لما اضرب في واحد كاني بكمل كوزاين بس. تكامل كوزاين ساين يبقى ساين اوميجا تي على معامل تي جوه يعني على اوميجا واعوض من صفر لغايه تي. يبقى النتيجه جذر 2 على باي في مره اشيل تي واحط تي كابيتال يبقى ساين اوميجا تي كابيتال على اوميجا ناقص اشيل التي واحط صفر ساين صفر كام؟ بصفر. يبقى الفورين ترانسفورم النهائي الجلوب السيل دي عباره عن جذر اسمه بلس جذر 2 على باي ساين اوميجا تي على اوميجا. عايز احفظه من غير ثابت يبقى الجلوب السيل دي الجلوب بلس اسف هي ساين اوميجا تي على اوميجا. اذا كان بقى التي اللي معايا بتساوي 1 يبقى ساين اوميجا على اوميجا. لو التي اللي معايا ب2 يبقى ساين 2 اوميجا على اوميجا. لو التي ب4 يبقى ساين 4 اوميجا على اوميجا حسب الفتره اللي انت شغال عليها. لكن بشكل عام ساين اوميجا الفتره بتاعتنا على الاوميجا. ده الفورين ترانسفورم بتاعنا. واضح؟ مجرد بس شويه قوانين انت بتشتغل عليها خلاص. طيب بص كده كده انا بقول لك ايه؟ اقول لك فاين فورين ساين ترانسفورم بداله اف تي تساوي اي اس ناقص 3 تي حيث تي اكبر من او يساوي صفر. هنا لما تبص على المساله دي هل المره دي انا قايل لك عايز اجيب فورين ترانسفورم وخلاص وبالتالي هرسم مختار القانون، ولا انا من البدايه حددت لك نوع الترانسفورميشن اللي انا عايزه؟ حددت. انا قايل لك انا عايز اجيب فورين ايه؟ ساين ترانسفورم. بما ان حددت لك النوع اذا هنا مفيش
اذا بغض النظر عن النوع، طالما انا قايل لك من الاول فرير صايم او قلت لك من الاول فرير وصايم، يبقى انت هتشتغل على القانون اللي انا طالبه منك بدون اي تعميلات وبدون اي رسومات من غير ما تعرف الجدل بتاعك. بناء على الكلام ده يبقى لما تيجي تديك دلوقتي اف اوميجا هنجيبها ازاي؟ هنقوم واخدين القانون بتاع الصايم. القانون بيقول جذر 2 على بعض اتجاه